في ست قالت جملة وجعتني قوي. قالت: أنا آخر واحدة أعرف اللي بيحصل في حياة جوزي، مع إني أول واحدة المفروض يكون مطمن لها. خلوني أسألكم، لما الراجل يمر بمشكلة ليه أوقات يحكي لصاحبه أو لأخوه أو حتى يحتفظ بيها لنفسه، لكن ما يحكيهاش لمراته؟ ناس هتقول علشان مراته مش هتفهمه، وناس تانية هتقول علشان هو مش بيعرف يتكلم. والحقيقة في رجالة من صغرها اتربت إن الراجل لازم يشيل لوحده، وإن الكلام عن الضعف ضعف، فيكبر وهو متعود يكتم حتى مع أقرب إنسانة ليه. وفي رجالة تانية بتحب تاخد القرار لوحدها، وبتعتبر إنه يشرك زوجته في المشكلة هيحملها هم ملهاش ذنب فيه. لكن من الناحية التانية، الزوجة مش بتكون زعلانة علشان معرفتش المشكلة، هي بتكون زعلانة لأنها حست إنها بره حياة جوزها، بتحس إنها آخر واحدة تعرف، وهي اللي كان نفسها تكون أول واحدة يسمعها. لأن بالنسبة لأي ست، جملة احكيلي أنا معاك ده مش فضول، ده إحساس إنها سند، وإنها ليها مكان في حياته. ومش معنى إنها هتحكي كل التفاصيل إنك بترمي الحمل عليها، لكن مجرد إنك تقول أنا بمر بفترة صعبة، الجملة دي لوحدها بتفرق، بتحسسها إنها شريكة مش مجرد متفرج. الجواز مش معناه إن واحد يشيل عن التاني كل الهم، لكن معناه إن محدش يشيل همه لوحده. سؤالي ليكو، لو عندك مشكلة كبيرة، هل أول شخص بتفكر تحكيله هو شريك حياتك ولا لأ؟ وليه؟ افتكروا إن أوقات اللي بيقربنا من بعض مش إننا نحل مشاكل بعض، لكن إننا نسمح لبعض نكون جزء منها.